هلا وهلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم راح نروح لجنة الأسعار، فحبيت أصور لكم vlog كلش حلو وبسيط بنفس الوقت. راح أراويكم كل شي أول بأول وشنو راح أسوي. يلا حبايبي تعالوا وياي. بس أنا بالطريق هنا طبعا وصلت هنا، دا أسلم عليكم. فشوفوا، مثل ما تشوفون اكو هواي شغلات، هذن هنا مال مكياج وهذن سوالفنا اللي نحن نحبهن البنات. شوفوا هنا أنا شلقيت، يا يخبل! شوفوا بنات شلون شكله حلو، هيجي جمال، هيجي راحة نفسية مثل ما نقول. شوفوا هيجي تنجعص، ما أدري شلون أوصف لكم، بس حلوة. كنت أشتري من عندها بس قلت لا، ما جهاز، شو أسوي بيها؟ ما أخلص فلوسنا عليها. شوفوا بنات، شوفوا هاي الثانية تخبل. هنا أنا هذني مال يعني هاي جنة الأسعار. شوفوا بنات، كل شي بيها، كل شي. شوفوا مواعين، كل شي بيها. شوفوا بنات، هاي أنا هنا أنا دا أمشي، هنا أنا شفت هذني هم، قلت أصورهن. مناكير، طبعا ردت أشتري واحدة بس بطلت. بنات شلون يخبلون مناكير. هنا طبعا عندنا مواعين. شوفوا جنة الأسعار حرفيا متروسة ترس. شوفوا بنات، شوفوا. طبعا حبايبي حتى مرايات اكو، كل شي اكو حرفيا، بس هذا من غير صورته. وهنا حبايبي احنا راجعين للبيت، والحمد لله والشكر، طلعت كانت حلوة وتونست، بس ما لحقت اصور لكم الاكل ومشترياتنا، شنو اشترينا من جنة الاسعار، بس القادم ان شاء الله افضل. وبس، bye بنوتات.